ارفعه بسكين. معانا عربيه الاستاذ محمود. العربيه لانوس ديت كنا شدينها من فتره، كان فيها حاجات بسيطه كده الجنب الثاني وعملناها، بس الحمد لله يعني قدر الله ما شاء فعل، خدت تريحه بس كده خفيفه في الوش. طبعا فردنا الحديد بتاعنا اللي هو القديم، وظبطنا الشاسيه بتاعنا وظبطنا وش العربيه اللي هو الشاسيه اللي هو دوت حامل الاكسدام. الحمد لله الخبطه كلها كانت جايه سطحيه، ما كانش فيها اي حاجه خالص في الشاسيه، هي بس اثرت على الكبوت واثرت على حديد الاكسدام بس، او ده حامل الاكسدام اللي احنا بنتكلم عليه. الخبطه كلها جت هنا كده في نص العربيه وفي الكبوت، بس ما اثرتش الحمد لله على اي حاجه خالص غير الاكسدام والوش. تمام. طبعا زي ما وريناكم كده الحديد الخبطه كانت مأثره عليه هو والكبوت بس. الحمد لله ظبطنا وش العربيه، ريحنا الفوانيس وظبطنا الفروقات كلها بتاعتنا هنا اهو. الكبوت تمام فتح وقفل، ما فضلش معانا بس الا الحته الصغيره ديت وكام تنقيه كده في الكبوت هننقيهم على طول باذن الله. زي ما شفتوا في اول الفيديو العربيه كانت عامله ازاي، كنا بناخد زراجين كده في الحديد، نسحب الحديد ونسحب الصدر وظبطنا وش العربيه. ان شاء الله برضه نصورها لكم بعد ما تخلص خالص وتتقفل باذن الله.